السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيك يا حبايبي، عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير يا رب. نبدأ الفيديو بالصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. النهاردة هتكلم يا بنات عن ازاي نقسم القرص. القرص الفانيش او الفيري. وانا كنت قبل كده عملت ريفيو عن الفانيش وعن الفيري يا بنات. الفانيش راس والفيري. النهارده هعلمكم ازاي نقسم القرص مع بعض ونحتفظ بباقي القرص معانا للغسله الجايه ان شاء الله. لما بتكون الغسله فيها دهون كتير يا بنات والغساله مليانه، يفضل انك تحط القرص كامل. الغسله خفيفه فيها عدد قليل من الاطباق مش كبير وما فيهاش دهون كتير، يبقى يستحسن ان انا اقسم القرص، عشان انتوا عارفين طبعا اسعار القرص غاليه. فهاجي بالسكينه تكون شفرتها حاده وهنزل كده عادي جدا اهو. متقسم معايا بمنتهى السهوله اهو. تمام. اتقسم القرص. شويه دول بحطهم بقى في الغساله، والنص التاني من القرص هاخده زي ما هو كده. يعني اقطع جزء من الكيس اهو يا بنات، وهو بلفه كده عادي جدا في الكيس وبحتفظ بيه، بلفه عادي خالص كده اهو، وبحتفظ بيه للغسله اللي جايه. بس كده مش اكتر من كده، لان في كتير لقيتهم بيسالوا عن القرص وازاي اقسمه كده. ده بالنسبه للقرص الفانيش. القرص الفيري نفس الفكره برضو، انك بتقسميه بنفس الطريقه. مفيش داعي تدوبيه في ميه او تعمليه وكده، لا، هو ده كفايه قوي. تمام. واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد باذن الله تعالى. بس ما تنسوش تشتركوا بالقناه وتدعموني بلايك عشان الفيديو ينتشر واكبر عدد يشوف ان شاء الله باذن الله، والقناه تكبر على ايديكم.